السلام كتبنا وفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. أمي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونة، عمتي الأنيقة. راح نشارك معكم جولة متنوعة في عالم الكهرباء، نظرا لاقتراب سيدنا رمضان. إن شاء الله نكونوا كامل من حاضرين، نعطيكم أشياء نستعملوها بزاف في سيدنا رمضان، مثلا المقلاة الهوائية كما راكي تشوفي خالتي مدام من marque ميلتي سمارت. عندنا عدة موديلات متنوعة، عندنا فيهم 6 إطارات و8 إطارات، وعندنا اللي يجيو 7 إطارات. ربي يبارك ما شاء الله، يعني ميلتي سمارت غنية عن التعريف، ربي يبارك ما شاء الله. كان اللي تجي كيما هكذا digital، تمشي digital، وكان اللي تمشي بال bouton كيما هكذا، يعني ربي يبارك ما شاء الله. كل وحده فيها اللي تمشي normal وتمشي digital على حساب الحجم تاعها. عندنا في زوج، يعني النوعين في زوج متوفرين. مثلا عندنا الموديل الاول واللي هو هذا، ربي يبارك ما شاء الله، يمشي هكذا ولا تمشي بال digital واللي هو هذه، يعني في زوج راهم متوفرين. هذا بما يخص في الحجم 6 اطرات، هذو في زوج كاينين. الاسعار تاعهم خالتي مدام تبدا من 1650 الف الى غاية 2,300,000، يعني السعر محصور ما بين هذا السعرين، ما بين 1650 الى غاية 2,300,000. حاجة مليحة ميلتي سمارت هذه، يعني ماركة ربي يبارك ما شاء الله مجربه. وعندنا اللي تجيب الزيت كيما هكذا، هذه زيتيه هكذا، وعندنا فيها كالاترونيك، هذه مولينكس، وكان كالاترونيك، وكاين ساب. وعندنا في الموديل في هذه مولينكس اللي في ال d'origine، حاجة مليحة ربي يبارك ما شاء الله. وهذه في الميلتي سمارت هاي تجي، يعني ربي يبارك ما شاء الله. ميلتي سمارت هذه راهي مليحة بزاف، والزبائن تاعنا اللي داو علينا ماذا بينا يعطيونا رايهم في هذا ال friteuse. بالاضافة الى البروفيكوك اللي وفرناها جديدة، عندنا هذه كان يجي فيها 1400 واط وكان يجي فيها 1600 واط. هذه تجي double crochet، يعني ربي يبارك ما شاء الله. هذه دخلت جديدة، قوة كبيرة، فيها 1600 و 1400. وعندنا الحجم الكبير اللي تجي كامل حديد، هذه أيضا متوفرة في محلاتنا. عندنا ال comptoir هذا طبعا منظم الأطباق، هذا السعر تاعو 340 ألف في ال inox. بالإضافة إلى ال micro-ondes اللي عندنا ثاني في الميلتي سمارت، عندنا الصغير وعندنا المتوسط وعندنا الكبير، ربي يبارك ما شاء الله. هذا بما يخص ال micro-ondes. زيد على ذلك أمهاتي الحبيبات الغاليات، عندنا كيما les mixeurs، عندنا جميع les marques، عندنا في الميلتي سمارت، وعندنا في البوش، وعندنا في المولينكس، وكاين في الساب، هذو كامل كاينين في محلاتنا. بالإضافة إلى ال réchaud، عندنا هذا تاع 3 وعندنا تاع 4، عندنا في ال qualité المليح، وعندنا في الميلتي سمارت أيضا. الميلتي سمارت هاوليك خالتي مدام يجي تاع 4. هذا بما يخص ال réchaud. ال panineuse شفنا المرة السابقة اللي يجيو مع بعضهم، هذه كاين موديل يدير 890 الف اللي هو الحجم كبير، تجي شوايه و panineuse وفيها تاع les gaufres احجام كبيرة. وعندنا تاع 520 تاع 3، وعند عفوا 580، وكان تاع 620 تاع 4، تجي فيها 4 في 1، هذه 3 في 1، وعندنا 4 في 1، تاع 3 في 1 580، وتاع 4 في 1 620، متوفرة في محلاتنا. زدنا جبنا لكم هذا ال robot hachoir، هذا متوفر في محلاتنا، جبناه جديد، يعني ربي يبارك ما شاء الله، أيضا متوفر في محلاتنا. إضافة إلى ذلك أمهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، كاين أشياء كثيرة بما يخص ال batteur. ال batteur عندنا حاجة متوسطة، عندنا من 175، كاين تاع سوني هذا 175، عندنا 195، عندنا موديل مثلا ب 420 و 370 في الميلتي سمارت، ربي يبارك ما شاء الله. دبابة فيها 450 واط، هذا ثاني ربي يبارك ما شاء الله. كي تقول لي ينصحني ننصحك بهذا خالتي مدام، فيها 450 واط، هاوليك 450 واط، هذا ثاني مليح بزاف. خلاص عندنا بزاف حوايج خالتي مدام. زيد واش كاين ثاني واحدة اخرى شوفوها، كاين ثاني اشياء اخرى تبعي معايا خالتي مدام، نروحوا ليهم نشوفوها. روحي شوفي يا خالتي بما يخص اناقة الديكور، ربي يبارك. شوفي هذا الطاقم، شوفي ربي يبارك ما شاء الله. عندك هذا ثاني، يعني ربي يبارك ما شاء الله، الطقم جد رائع وجميل. هاوليك شوفي ensemble هايل. عندك هذا هكذا تاع التاي تاعو، عندك الرامكه هذه جديدة، عندك الهلال هذا قلنا تاع 170 و 190، درنا لكم فيه التمر، درنا وليمة ما حضرتوش خالتي مدام. des cocottes عندنا اوامس doublée بونيرا، وعندنا فاليز ثاني حاجة مليحة، كاين doublée تباع وحدها. هاد الكوكوط الكبيرة كاينه، سيلفر كريست متوفرة في الساب، عندنا احجام كبيرة وعندنا الحجم الصغير. اوامس ثاني كاينه ensemble متوفرة. هذه تاع اوامس بقات série وحده، série complète فيها برمه ومقله وفيها 3 بابط متوفرة ايضا. عندنا هذه في التيفال، هكذا، فيها الصغيرة والكبيرة والمتوسطه. وعندنا هذه فيها صغيرة والكبيرة في اللون الاسود، كوكوطا تاع 5 وتاع 7، يعني تقريبا كاين كلشي. بالاضافة الى سيرفيسات اللي مازالوا عندنا كيما راك تشوفي، تاع ال coquillage جبناه جديد، تاع المخدة فيه الاسود والابيض، هذا ثاني كيف كيف. تاع الجيلي عندنا كيما راك تشوفي خالتي مدام، عندنا هذا تاع ال flan فيه les couleurs هكذا. jus de mer ثاني راه مازال متوفر، jus de mer هاوليك فيه 3 مترات، هاو كيفاش يشعل، هاو يشعل هكذا، فيه les motifs. الكيسان اللي عندنا ايضا، عندنا تاع القلب، عندنا كيما هذا هكذا، عندنا كيما هذا هكذا، عندنا كيما هذا هكذا، يعني كيسان ربي يبارك. وكاين les modèles، كاين ثاني كيما هكذا، كاين simple هكذا، كاين بالقرعة هكذا هكذا، يعني ربي يبارك ما شاء الله. هذا تاع الكاطو، هذا ثاني جديد، يعني بزاف اشكال. بالاضافة الى حامله التمر، هاوليك هذيك عندك هكذا، عندك الكبيرة درنا فيها التمر وشفتوها المرة السابقه، هذو كامل متوفرين. ترموسات عندنا les modèles جدد وكاين les modèles اللي مازالوا كاينين كما راكي تشوفي خالتي مدام، باش تدي النظرة فقط واش كاين. هاوليك كاين simple، كاين ابتداء من 280 الى غاية 1250 الف. هذا بما يخص الترامس. service هذا جديد ثاني مازال كاين. service تاع ال solde تاع 680 متوفر. la série هذه جبناها تباع 3 pièces، هذه تباع 3 pièces متوفره. البريق هذا مازال كاين، يعني كاين اشياء كثيرة في عالم الديكور. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات الجميلات المتواضعات، بربي ان شاء الله نحاول كل يوم نعطيكم، نخطف لكم واش كاين بصفة عامة جديد. عندك ثاني هاد les coupes جدد، شوفي عندك هذا، عندك الكيسان كيما هكا، gamme complète كاينه. عندك كيما هكذا خالتي مدام، هذيك عندك كيسان كيما هكذا، عندك كيما كيسان طوال تاعهم هكذا، عندك كيسان كيما هكذا، هذو بالتقريبا gamme complète. شوفي تاع التاي تاعهم هاي هكذا هكذا، ربي يبارك ما شاء الله. هذا ثاني بلاطو كاين هكذا، كاين الصغير وكاين الكبير خلاص. وعندك هذوك الحلويات بصفة عامه، هام ليك ربي يبارك ما شاء الله. زيد على ذلك امهاتي les plateaux هذو عندنا كاين deux pièces كيما هكذا، كاين كيما هكا trois pièces، عندنا كيما هذوك الورده trois pièces، عندك هذو 5 pièces هكذا، فيهم مستطيل وفيهم ovale، ovale فيه les couleurs هكذا وهكذا، في زوج فيهم les couleurs. عندك كيما هكذا، يعني هذو ان شاء الله في رمضان تلقاهم. ترامس كيما هكذا ال moins cher كيما راكي تشوفي، ابتداء من 280، 380، 400 الف. هذه المخيره فيهم دير 400 الف، ربي يبارك ما شاء الله. هذا تاع 160 كاين، تاع 220 كاين. هذا بما يخص عالم الديكور. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، نقول لكم شكرا حسن المتابعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه.